ممنوع ممنوع. الله وصلى. عرفت ولا مش عارف؟ انا عارف بس حضرتك الصيدليه احنا مش عارف كده هتثبت يعمل ايه؟ شوف لو حد فوق كده اهوت. ليه كده؟ ارفع فوق. عايز يا حماد. عدي يا راي. ماشي يا ريس. قوم يا كريم قوم يا كريم. نشمع وتفتحه ناخد ده ينفع قوي والنهار كمان. عايز خلاص. لا عايزين تمشي خلاص. عرفنا على حضرتك دكتور فرج عبد العاطي مساعد رئيس حي العروسه. ممكن تقول لنا الحمله بتاعت النهارده عن ايه؟ الحمله النهارده عن المقاهي اللي بتفتح بالنهار في نهار رمضان ومخالفه طبعا وتضار بدون ترخيص. الحمله النهارده زي ما انت شفت كده احنا ما ظلمناش حد، لقينا الاول فعلا بالفعل فاتحه، دخلنا لقينا الناس موجوده وبتشرب شيشه، صدرنا طبعا الكراسي اللي كانت موجوده والشيشه وقفلنا القهاوي اللي انت شفتها ديت والقهاوي اللي احنا عدينا عليها وانت شفتها وكنت متابع معانا ومقفوله ما حدش بيجمع.